أن أمرك بأمر الله، إليه يرجع الأمر كله، فاعبده وتوكل عليه. هذا القلب بيد الله، وأنت لا تتصرف من تلقاء نفسك، بل هو إما توفيق من الله أو خذلان من نفسك، فاسأل الله الثبات. ويدل لهذا في قصة أم موسى أن فؤادها أصبح فارغا من كل شيء إلا من موسى عليه السلام. إن كادت لتبدي به من شدة جزعها وخوفها على وليدها، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. ولم يقل ربطت على قلبها، فالله الذي ربط وثبت. فقلبك ملك لله، كما ثبت الله قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. فالثبات من الله وليس منك، فاسأله من الله بلسان حالك ومقالك. ومن فوائد القصة كذلك ارضى عن الله، فالرضا نوعان: رضا بالله ورضا عن الله. فنرضى بالله ربا وخالقا ومدبرا، ونرضى عن أقداره التي يقدرها لنا. فهي أم موسى ألقت موسى في البحر بأمر من الله: فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. فألقى الله في روعها أن ألقيه في اليم، فما تراه أنت مصيبة هو عناية الله بك، فإلقاؤه في اليم هو رعاية الله سبحانه وتعالى لموسى عليه السلام: إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فألق نفسك يا عبد الله في رعاية الله، فأنت بالله ولله، فلولا الله فلن ينفعنا أي تدبير من أنفسنا. فرددناه إلى أمه، الله الذي دبر ذلك، فتدبير الله غير تدبير العباد. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. وفي هذه الآية أن بعدك عن أمك حزن لأمك، وقربك من أمك قرة عين لها وبر بها، فأمك مثل أم موسى عليه السلام. فكيف أن موسى تدرج الله معه في اليقين، وكذلك في الدعاء، وأصبح يدعو الله بيقين، وما هذا إلا لما علمه الله إياه من الصبر واليقين. حينما وكز الرجل فاعترف أنه من عمل الشيطان، ثم قال: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. فعل كما فعل أبونا آدم عليه السلام حينما اعترف وتاب، قال: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فندامة موسى عليه السلام حملته على الخضوع لربه والاعتراف بخطئه والاستغفار عن ذنبه، ثم قال: رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. وحينما خرج خائفا فقال الدعاء في القصص: فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. افتقر إلى الله في أشد حالاته بعد الهروب من مصر، فهو يذكر حاله لله مفتقرا لنعم الله: بأي خير تسوقه إلي يا الله؟ رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فهو فقير إلى الله، يتوسل إليه بفقره إليه، فتغير حاله فأغناه الله وكفاه وطمأنه وأعطاه، وتزوج وعاش آمنا مطمئنا مع سكنه وهي زوجته. وكذلك قال: رب نجني من القوم الظالمين، فأنجاه الله. وقال: عسى ربي أن يهديني سواء السبيل، فهداه الله. فتعلموا الدعاء المأثور من الكتاب والسنة. فلو كانت هناك أدعية أعظم من التي قالها الأنبياء والنبي صلى الله عليه وسلم لعلمها الله لنبيه صلى الله عليه وسلم، فإن الله سبحانه لا يختار لنبيه صلى الله عليه وسلم إلا الأحسن والأكمل. ومما نتعلم من قصة موسى عليه السلام اليقين، وكيف تدرج الله مع موسى عليه السلام في تعليمه للصبر واليقين، فاختاره الله أولا واصطفاه، فهو اختيار من الله محض،
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. كما أن الله يصطفي من يشاء لهذا القرآن. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. فأخبره أنه الله، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. هذه تورث اليقين بعزته وحكمته سبحانه وتعالى. ثم أعطاه المعجزات فزاد يقينه بعد أن كان خائفا. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. فأراه الآية في عصاه وفي يده تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات. ثم المشاهدة، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، مثل ما طلب إبراهيم عليه السلام المشاهدة في إحياء الموتى. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. أنت آمنت فلم تسأل. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. فسأل الله عين اليقين بعد أن كان عنده علم اليقين، فترقى فأصبح عالم الغيب عالم الشهادة أمامه. وفي الحديث الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. فآمن السحرة. قال ابن عباس رضي الله عنه أصبحوا سحرة وأمسوا شهداء بررة. فإيمان السحرة تثبيت لموسى عليه السلام وزيادة يقينه بالله سبحانه وتعالى. ثم سأل موسى رؤية الله رب أرني أنظر إليك. وتعلم من الخضر سعة علم الله تعالى، كيف أن الخضر رزقه الله العلم اللدني، العلم الغيبي هو جزء من علم الله. نجد في سورة القصص نلاحظ جانب الخوف عند موسى عليه السلام في آيات طويلة مفصلة، وفي سورة طه نلاحظ جانب طمأنة الله وتلطفه معه في آيات قصيرة. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. حينما أدرك فرعون موسى عليه السلام قال قومه إنا لمدركون. فهذا ظن سيء لضعف يقينهم بوعد الله. فقال موسى الذي امتلأ يقينا بالله كلا إن معي ربي سيهدين. كلا إن معي ربي سيهدين. وكأنه يتبرأ مما اعتقدوه إذ قال كلا إن معي ربي سيهدين، ولم يقل ربنا سيهدينا. لذلك الله جعل فلق البحر بآية متصل بموسى عليه السلام ومتعلقة بفعل يفعله وهي عصاه، إكراما من الله له على حسن ظنه ويقينه بربه. فموسى موقن بأنه الأعلى، كما قال الله له قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، لأنه على الحق. والله سبحانه وتعالى يقول ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقد عوده الله الجميل، قال قد أوتيت سؤلك يا موسى، حينما قال قبلها قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فهنا في البحر كمل يقين موسى عليه السلام، وعلم أن الأمن والنصر إنما يكون في جوار الله، ولو فقدت كل أسباب الأمن الظاهرة. والخوف إنما هو في البعد عن الله، ولو تضافرت أسباب الأمن الظاهرة. فأنجى الله موسى ومن معه. وما زال موسى عليه السلام شاكرا لله بعد نجاته، ويذكر قومه. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. فهو مستحضر لهذا الأمر، لهذه النعمة. قد قال من قبل رب نجني من القوم الظالمين. ثم الله في سياق الآيات قال وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.